سأقوم الحديث عن الطائرات والقطارات. لقد اخترنا مرة أخرى موقع تخييم تحت مسار هبوط الطائرات في المطار. نعم، تحية لنا على هذا الاختيار، لكنني سأقول إن موقع التخييم هذا جيد حقا، أنصح به، بالتأكيد أنصح بالمجيء إلى هنا. نعم، إنه مجهز جيدا وأعتقد أنه مفتوح طوال العام. لكن الأمر الذي يستحق الذكر هو أنه لا توجد العديد من مواقع التخييم داخل بودابست وحولها. هناك القليل منها بتقييمات متفاوتة، وربما هذا هو الأفضل بينها، لكنه لا يزال يتطلب نصف ساعة بالسيارة للوصول إلى مركز بودابست، لذا فهو ليس مريحا تماما. وقد واجهنا صعوبة حقيقية في العثور على أماكن توقف مجانية هنا، أليس كذلك؟ يجب القول إن أماكن التوقف تعد كابوسا نوعا ما، إلا إذا كنت ترغب في الوقوف في منطقة صناعية في ضواحي المدينة، وهذا ليس بالأمر الرائع. ها قد جاء قطار. هذا قطار بضائع ثقيل، لا يحمل الكثير من البضائع. طوله حوالي ميل. لقد أصبحت الحياة مثيرة للغاية. نراقب قطارات البضائع. إنها حياة مثيرة جدا نعيشها، أليس كذلك؟ لكن بالحديث عن الإثارة، أنا أحب حقا أن أكون مبدعا. واو. لا تبالغ في استخدام تلك الكلمة، كلمة مثيرة. شكرا جزيلا لك. حسنا، أنا أحبك أيضا يا عزيزتي. إذن نعم، أنا أحب أن أكون مبدعا. عندما كانت إيمي في عامها الأول، هل كان ذلك في عامها الأول حين صنعت الكعكة الأولى؟ لا، أنا من صنعتها. أنت صنعت الكعكة الأولى؟ نعم، أول كعكة لنا على الإطلاق، وبعدها كنت أصنعها أنا. كنت دائما أصنع الكعكة، وأنت كنت تزينها. هذا صحيح، لكن في كل عام بعد ذلك كنا نصنع كعكة عيد ميلاد لآني. كانت تتبع موضوع الحفلة التي ستقيمها. أحب التخطيط للحفلات. أحب أن أكون مبدعا وأقضي أسابيع طويلة في التخطيط لها. لم نكن ننفق الكثير من المال لأننا لم نكن نملك الكثير، لكنني استمتعت بالعملية الإبداعية. سنقوم على الأرجح بإدراج بعض الصور هنا، مثل نوع الأشياء التي اعتدنا القيام بها والتي كانت تستغرق ساعات طويلة جدا، تلك التي استغرقت أطول وقت. لقد صنعت برج إيفل واستغرق مني صنعه 24 ساعة. وما سنفعله هو أنه بسبب حلول الهالوين هناك شيء كنت دائما أستمتع بفعله، لطالما استمتعنا به كعائلة، وهو نحت اليقطينة. توقفنا بالأمس في مكان للحصول على يقطينة عندما ضربت العاصفة. نعم، كان الأمر جيدا جدا في الواقع، كان الجو كذلك، والبرق في كل مكان. كان الوقت حوالي 2 بعد الظهر. انخفض الضوء فجأة، انفتحت أبواب السماء، كان البرق مذهلا للغاية. إذن إنه الجو المناسب تماما. نعم، أو الطقس المثالي لقطف اليقطينة. نعم، حسنا، المشكلة الوحيدة هي أنني عادة ما أحصل على يقطين بهذا الحجم، لكن أصغر أحجام لديهم كانت. حسنا، سأريكم. سيكون التصميم إما خياليا أو هوليوديا أو شيئا من هذا القبيل. حسنا، لنرى ما سأقوم به. لنبدأ بالجزء المزعج باستخدام إحدى هذه الأدوات وسكين المطبخ الموثوقة الخاصة بشارلوت. حسنا، موافق. حسنا، الآن أفرغته من الداخل، علي فقط تحديد التصميم الذي أريد تنفيذه. لا أعرف ما إذا كنت سأعتمد طابع هوليوود أو أفلام هوليوود، أو مجرد التصاميم التقليدية مثل شواهد القبور والطيور والخفافيش. على أي حال، سأرسم شيئا ما على هذا اليقطين لنرى ما يمكننا التوصل إليه. حسناً، لقد انتهيت من اليقطينة وأنا سعيد جدا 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 بها. لقد اخترت طابع هوليوود، لكن علينا الانتظار حتى يحل الظلام لأريكم كيف تبدو. وبالحديث عن الظلام، شارلوت، تعالي إلى هنا. الآن كما ترون، شارلوت موجودة بالفعل في الظلام،
لكنها ترتدي قناع النوم من منتا الأمر مظلم هنا. بسبب أضواء الشوارع، وأحياناً تدخل مباشرة من النافذة بالزاوية المناسبة. وهنا يأتي دور هذه الأقنعة. منتا سليب لديهم عدة أنواع مختلفة: قناع التبريد وضاغط للعين، ولديهم أنواع مبطنة بالحرير. لكن ليس هذا فقط، النوع المفضل لدي هو الذي أملكه. دعوني أريكم. انتظري يا شارلوت. هل هناك ثقب ما يمكنني إيجاده لأضعك فيه؟ عليك إيجاد واحد كبير بما يكفي؟ حسناً، هذا هو الإصدار المخصص للصوت، وهذه هي السماعات التي يمكنك تحريكها للخلف وللأمام حسب حجم رأسك. وفي حالتك فهي كبيرة بالكامل، ممتدة بالكامل، لكنها ضخمة. إنها عند أقصى سعة لها. هذه السماعات مسطحة تماما. يمكنك النوم بوضع جانبي بكل راحة دون القلق من أنها قد تؤلم أذنيك. إنها رائعة حقا، وأنا أستمع إلى بعض موسيقى التأمل وهي تساعدني على النوم بعمق عندما أكون في سريري. وهذا أمر جيد دائما. هناك كالعادة رابط في الوصف، واستخدم ميدلايف فان لايف للحصول على خصم إضافي بنسبة 10%. حسنا، تمام، حسنا. لقد حزمنا أمتعتنا ونحن مستعدون لمغادرة موقع التخييم هذا. لدي نوعا ما فكرة عن المكان الذي أريد الذهاب إليه. هناك مكان توقف أريد تجربته. قد يكون الأمر غير مضمون، لكننا سنجرب حظنا. سنجرب ذلك. يبدو أن هناك ممشى لطيفا حقا، وبعض التاريخ. وهناك أيضا حمام حراري هناك، ليس لأننا سندخله، لكنك تعلم المبنى يبدو مثيرا للإعجاب حقا، لذا سنذهب لنرى ما إذا كان بإمكاننا القيام بذلك. أعتقد أنه يمكننا الإفلات من العقاب بركن السيارة هناك الليلة، لذا نعم سنجرب ذلك. وإذا لم نتمكن من الدخول هناك ولم ينجح الأمر، فلدي خطة بديلة. السبب الآخر الذي يجعلنا بحاجة للركن في بودابست هو أنني سأبدأ علاج أسناني غدا. أعلم أن الكثيرين منكم يتمنون لي الشفاء بخصوص أسناني. لقد زرت بالفعل 6 أطباء أسنان للحصول على الأسعار ومعرفة مستواهم ورؤية ما إذا كنت مرتاحا معهم. فرق السعر هو مجرد أمر مفاجئ حقا، استثنائي تماما. ربما سأدخل في التفاصيل حول ذلك. أعتقد أنه من العدل بالنسبة لكم جمهورنا أن تحصلوا على الحقائق، لأنني قمت بالبحث من أجلكم. لذا إذا كنت ترغب في القدوم إلى بودابست لإصلاح أسنانك، فعلى الأقل يمكنني تقديم بعض النصائح والإرشادات. لذا وهناك بعض الأسباب الوجيهة حقا التي جعلتك تختار ذلك. الموجود هناك، نعم، الذي اخترته أنت، نعم. الآن سأوصي دائما بالمجيء إلى هنا وزيارة عدة عيادات، لأنك ستندهش جدا من الفرق بينها. لكن علاجي يبدأ غدا في الساعة 11. لذا لكي أضعكم في صورة الأمر، علي خلع 5 أسنان، وهذا يحتاج إلى وقت للشفاء قبل أن أقوم بتركيب الغرسات. وبعد ذلك هناك 4 أشهر أخرى حتى تلتئم وتندمج مع العظم قبل أن أتمكن من تركيب التيجان. لذا قد أكون لا أزال على بعد 7 أشهر من الحصول على بعض الأسنان هنا. لكن مهلا، لقد تعايشت مع الأمر لمدة 27 عاما، لذا 7 أشهر إضافية لن تحدث فرقا كبيرا، أليس كذلك؟ لذا حسنا، لا، على الأقل ستبدأ العملية. لذا هذا سبب آخر يجعلنا نغادر هذا المكان. إذن دعنا نذهب. لنذهب. ربما نذهب ونتناول شيئا حلوا. إيمي معنا لم تظهر في هذا الفيديو بعد لأنها كانت مشغولة بأمورها الخاصة اليوم، لكن هي متفرغة هذا المساء، لذا أعتقد أننا قد نذهب لتناول شيء ما. أجل، لأنك قد لا تتمكن من الأكل لبضعة أيام. حسنا، هذه هي المشكلة الآن. شكرا لتذكيري. سأعتمد على الحسائل الأيام القليلة القادمة، أليس كذلك؟ أجل، لذا قد لا يكون هناك أي طبخ مجددا. يا إلهي، لقد مر. سيكون ذلك 3 أسابيع. يمكنك الطبخ بكل الأحوال. يمكنك طبخ ما تأكلينه لنفسك، أو لا، يمكنك طبخ وجبة ثم وضعها في الخلاط فقط. لا، سأكتفي ببعض جبن الكاممبير والباغيت وهذا كل شيء. لكن بدلا من الطبخ، هي تعمل على الكتاب. لذا كما تعلم، توازنات وأمور مختلفة. أجل، هذا صحيح. لننطلق. حسنا، لقد وجدنا مكانا. لقد وجدنا بالفعل. لم يكن هناك سوى مكانين للاختيار من بينهما، لكن لحسن الحظ تركت السيارات مساحة كافية لي. إذن ويوجد صندوق قمامة هناك أيضا، وهو معجزة كاملة. يوجد صندوق كبير هناك، هذا صحيح. سأضعك فيه. الغريب هو وجود منطاد هواء ساخن. إنه في الواقع وسيلة سياحية تصعد لمشاهدة بودابست من الأعلى.
لكنه يهبط للتو. على أي حال، سنذهب لأخذ الكلاب في جولة الآن. سألقي نظرة على اللوحات الإرشادية هنا للتأكد من أننا في مكان مناسب. يبدو أن هناك عربة تخييم أخرى هناك، لذا أعتقد أننا سنكون بخير، لكن من الأفضل التحقق من اللافتات أولاً. لا نريد أي مفاجآت مزعجة. لا. مثل عدم وجود سيارتنا عند عودتنا. إذن، أجل، لنذهب ونتجول قليلاً لنرى أين نحن. أو هو، أعني، إنه يتأرجح حقاً. انظر إليه وهو يتأرجح. إنه ليس سيئاً جداً بالنسبة لحمام سباحة، أليس كذلك؟ تلك هي الحمامات الحرارية، وهي واحدة من أشهر الحمامات في بودابست. حرارة. انظر، إنه يمسك قلمه. إنه في الواقع أكثر لمعانا بكثير من بقية التمثال. قيل إن على الكتاب المجيء إلى هنا ومسحه لجلب الحظ. لذا، نعم، من المفترض أن أكتب كتاباً. كما تعلمون، أنا لست كاتباً حقاً، لكنني سأكتب هناك لجلب الحظ. الحرارة. ذلك ممراً مثيراً للإعجاب حقاً. نعم، كان ذلك جميلاً، أليس كذلك؟ مثير للاهتمام. متحف. الزراعة المجرية، تمثال المجهول. مهم. كل شيء على ما يرام. لقد مسحت قلمه. لقد فعلت ذلك بالفعل. ولكن نعم، عدنا إلى الشاحنة وابنتنا العزيزة في مكان آخر. لقد ذهبت بالفعل إلى الحي الصيني في بودابست، لأنها تريد أن تعزمنا أنا وشارلوت على طعام صيني. أنا أتطلع إلى ذلك حقا. يجب أن أقول، لم نتناول طعاما صينيا يا إلهي، منذ أن كنا في فرنسا. لذا، نعم، سننطلق الآن لنذهب ونلتقي آمي. نعم، قد ترغبون في المجيء معنا أيضا. حسنا، لقد وجدنا شخصا ما. حسنا، لقد كنت معنا معظم اليوم لقد ارتديت حقيبة النفايات مرة أخرى، لكنك لم تنهض من السرير حتى الساعة 1 ظهرا. نعم، كان علي أن أنام. هناك بالفعل لافتة على الباب تقول ممنوع التصوير، وأتساءل لماذا؟ أعني، هذا هو الحي الصيني، لذا قد يكون هناك سبب وجيه جدا لعدم رغبتهم في التصوير هنا. ما مدى ضخامة هذه الحلوى؟ ليست كبيرة بما يكفي. نحن متوقفون هنا. علينا الذهاب. لقد أوقفني الأمن للتو، لكنني كنت ألقي نظرة على هذا المطعم للوجبات الجاهزة، وهناك طبق مثير للاهتمام هنا. مثير للاهتمام للغاية. تحقق من اسمه. مخالب الحبار المقلية في الفلفل الجاف. تبدو لذيذة جدا. حسنا، قررنا العودة إلى نفس المكان الذي كنا فيه في وقت سابق لقضاء الليل، وأحضرت يقطينتي. شيء واحد لم نحصل عليه هنا هو شمعة، لذا سنضطر إلى اختيار أفضل بديل، وهو مصباح يدوي. لذا اخترت هوليوود. وماذا تعتقدون أنه؟ أي أفكار؟ أخبروني، ما هو الفيلم الذي قد يكون هذا؟ حسناً،
ما رأيكم؟ كم استغرق الأمر مني؟ حوالي ساعة. حوالي ساعة. نعم، حوالي ساعة للنحت. إذن ليس وقتا طويلا بشكل فظيع. أخبرونا برأيكم وأخبرونا ما هو الفيلم الذي استلهمت منه ذلك. سأضع هذا في الخارج تحسبا لأي شخص يطرق على جانب شاحنتي، لذا من المحتمل أن يكون ذلك غير مرجح، لكن أجل سنرى. حسناً، صباح الخير. حان وقت ذهابي لإجراء أول جلسة عمل لي. أعتقد أنها تبعد حوالي 15 إلى 20 دقيقة بالسكوتر الكهربائي. هل أنا متحمس لذلك؟ لا، في الحقيقة أنا مرعوب. أجل، لقد حان الوقت وأنا متحمس جدا، لكني أيضا متوتر وخائف للغاية. إذن لننطلق. حرارة. حرارة. لذا لن أتحدث كثيرا، سأراكم لاحقا. أعتقد أن الوقت الحالي مناسب لإنهاء مدونة الفيديو. روبا خلع أسنانه أكثر مما كان متوقعا، لذا هو مخدر، لا يستطيع الأكل أو الشرب. مهلا، استرخي. كان من المؤسف أنك جئت بينما كنا نشرب القهوة، لكن هذا بدء العلاج. لا بأس، كل شيء جيد. أود أن أضيف أنك تبدو مثل. بماذا تبدو؟ لديك وجه مهرج كئيب وغريب. أجل، ما اسمه؟ تلك القطة. قطة شيشة. قطة شيشة من أليس في بلاد العجائب؟ هذا هو الانطباع الذي تعطيه لي الآن، مثل قطة شيشة ذابلة وبقصة شعر سيئة. حسناً، بالتأكيد يمكنني فعل ذلك مرة أخرى أيضاً. لا أستطيع التحدث بحق الجحيم. حسناً، لا تفعل. إنه لا يستطيع التحدث. إذن هذا رائع جداً. حسناً، سأنهي هذا. شكراً للمشاهدة. أحبكم جميعاً. أراكم في الأسبوع القادم.